السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ تنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في اتم الصحه والعافيه، فرحانات ناشطات كما العاده. خواتاتي ما خاصكم حتى شي خير. مرحبا بكم معايا في القناه اللي هي قناتي وقناتكم. تنقول لكم مرحبا والف مرحبا. مرحبا بكم خواتاتي وخوتي كاملين. كيف دايرين مع هذا الجو؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وكيف ما كان الحال خوتي وخواتاتي، دائما بنادم خصو يقول الحمد لله والشكر لله على كل حال. المهم اخوتي، اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الوصفه لعلاج ضيق التنفس. الناس اللي ما بغاش تنخفض لهم درجه الحراره، الناس اللي عندهم الام في الظهر ديالهم والام في المفاصل، الام في الركب. وصفه رائعه والمكونات ديالها جد جد بسيطه وطبيعيه. مكونات عندكم في البيوت ديالكم، ما غتخرجوا، ما غادي تشريو، ما غادي تكلفوا على ريوسكم، ما غادي تحتاجوا تمشيو لا فارماسي باش تشريو الادويه. بهذه الوصفه ان شاء الله غادي تعالج لكم جميع المشاكل اللي عندكم ان شاء الله، وجميع السموم اللي عندكم غادي تخلصوا منها باذن الله. غير هي خواتاتي بنات الدار والناس اللي دخلوا اول مره للقناه، الله يعطيكم الستر، ديروا لي واحد اللايك وكثروا اللايكات باش ان شاء الله تعم الفائده ويستافد الجميع. وبزاف تاع الناس محتاجين لهاد الوصفه في هاد الفتره هذه. ودابا ما نطولش عليكم، غادي ندوزو ان شاء الله نتعرفوا على المكونات والطريقه تاع هاد الوصفه اللي هي سهله مهله، ولكن النتيجه ديالها راه من اول استعمال ان شاء الله غادي تلقاو عليها الراحه والشفاء التام باذن الله سبحانه وتعالى. بسم الله وعلى بركه الله. بالنسبه للمكونات، مكونات سهله وبسيطه وفي متناول الجميع. كما قلت لكم اخواتاتي، مكونات من المطبخ ديالكم. واول مكون اللي غادي نحتاجو ليه هو اللفت. ايها البنات، اللفت، اي لفت متوفر عندكم. راه اللفت تيحتوي على عده فيتامينات، غني بالفيتامينات اللي تعطينا واحد الطاقه وواحد الحيويه للجسم ديالنا. واللفت راه ما تيخطا حتى شي دار. كما شفتوا معايا خواتاتي، انا خديت لفته وغسلتها مزيان مزيان، يعني ضروري البنات تغسلوها مزيان مزيان وتعقموها. غادي نحيدوا لها غير داك الرويس الفوقاني والرويس التحتاني صافي، وغادي نبدا نقطع فيها هكا دوائر، وتقدروا تقطعوها كذلك مكعبات. المهم الشكل اللي بغيتوا تقطعوا عليه قطعوها. غير هي البنات دائما الله يعطيكم الستر، حاولوا تفاعلوا مع الوصفات اللي كنعطيكم، راه وصفات تتعطي النتيجه من اول استعمال. وان شاء الله الا درتوا هذه الوصفه معايا راه غادي ترحموني وغادي تشكروني. انا راه بغيت منكم الا دعوه الخير. صدقوني الناس اللي مازال ما بغاش تهبط لهم درجه الحراره، والناس اللي عندهم الام في الحلق ديالهم، واللي تجيهم واحد الدوخه وتيحسوا بالعياء التام، ديروا معايا هذه الوصفه ان شاء الله راه غادي تعطيكم النتيجه من اول استعمال. وثاني مكون اللي عندنا البنات هو الليمون الحامض. الليمون الحامضه البنات، الا عندكم حامضه كبيره حاولوا تقسموها على النص، والا عندكم صغيره ديروا وحده صغيره. وكما تعرفوا اخواتاتي بالله الحامض راه هو بوحدو معقم طبيعي رائع، وتنصحكم ما يخطاكمش في البيوت ديالكم خصوصا في هذه الفتره هذه. صدقوني راه غادي تلقاو الراحه التامه على هذه الوصفه هذه. المهم اخواتاتي، انا خديت نص حامضه كما تشوفوا معايا، غادي نحيد لها غير دوك العظيمات فقط، وغادي نقطعها كذلك. المهم قطعوها على الشكل اللي بغيتو نتوما، على الشكل اللي غادي تطحن لكم. وتنتمنى الحامض ما يخطاكمش في البيوت ديالكم، ولو ديروها البنات غير عصير. الحامض راه تيحتوي على فيتامين سي. ودابا غادي ندير معكم الباديانه. الباديانه البنات راه جد جد مفيده، راه زوينه للرواح، لضيق التنفس، للسعال، راه غزاله. المهم اخواتاتي انا درت منها غير وحده، حبه وحده فقط. وغادي نديرو كذلك فص من الثوم. وكما تتعرفوا الثوم راه معقم طبيعي وتنظف لنا كذلك الجهاز التنفسي ديالنا. المهم اخواتاتي غادي ناخذ غير فص واحد، وغادي نحيد ليه القشره ديالو، وغادي نقطعو قطع صغيره. المهم الا بغيتو تضاعفوا الكميه ضاعفوها، انا المهم غادي ندير غير هذا القياس هذا. كما قلت لكم اخواتاتي هذه الوصفه راه جد رائعه، ان شاء الله الا درتوها راه غادي ترحموني وغادي ترجعوا تكتبوا لي في التعاليق، راه وصفه مجربه. وغادي نزيدوا اخواتاتي سكينجبير، الزنجبيل الطري، ماشي سكينجبير غبره، سكينجبير طري. غادي ناخذ اخواتاتي غير طريف صغير كما شفتوا معايا. المهم على حسب الكميه اللي درت انا، الا ضاعفتوها البنات الكميه حاولوا تكثروا منه شويه. المهم انا درت غير لفته وحده كما شفتوا، ودرت نص حامضه وواحد الباديانه وحده وفص تاع الثوم وواحد شويه تاع الزنجبيل الطري. الزنجبيل الطري راه غزال
الناس اللي عندهم ضيق التنفس، الناس اللي عندهم السعال، الناس اللي عندهم الكحبه اللي تيكون الصدر عامر. وغادي نزيد اخواتاتي واحد شويه تاع المعدنوس. المعدنوس راه غني بالفيتامين سي. المعدنوس البنات راه زوين في هذه الفتره، حاولوا تستافدوا من الفيتامينات اللي فيه، وحنا بحاجه للفيتامين سي في هذه الفتره. بغيتك اختي دابا ولا خويا اللي تيشوف معايا هاد الوصفه ان شاء الله غير يكمل لا فيديو وينوض دابا يدير معايا هاد الوصفه، راه بحال رحمه الوالدين. ودابا خواتاتي غادي نجيب واحد الكاس وغادي ندير فيه هاد المكونات كما شفتوا معايا، راه مكونات كلهم طبيعيين وكلهم متوفرين عندكم في البيوت ديالكم، غير لما بغيتوش ديروهم، غير لما بغيتوش اخواتاتي ديروا معايا هاد الوصفه. صدقوني راه الا درتوها غادي ترحموا ليا الوالدين عليها كما تنقولها وتنعاودها. راه وصفه ممتازه وعن تجربه. وهاد الوصفه خوتي وخواتاتي راه صالحه لكل شيء، صالحه للكبار للصغار، اي واحد ممكن يشربها. كما شفتوا معايا خواتاتي انا ضفت المكونات كاملين وغادي نضيف كاس صغير تاع الماء. ما غاديش نكثروا من الماء يا البنات، حنا بحاجه للعصير تاع دوك المكونات، يعني العصير تاع اللفت والعصير تاع الحامض والزنجبيل والمعدنوس والثوم. المهم حنا بحاجه للعصير ديالهم ماشي الماء. كما شفتوا معايا خواتاتي انا درتهم في الخلاط الكهربائي، وانتم اللي عندكم المكسور طحنوا فيه. غادي نطحنهم جيدا حتى تيطحنوا ليا، وغادي نجيب واحد الصفايه وغادي نبدا نصفي فيهم. المهم عندكم الصفايه صفيو، عندكم شي حاجه اخرى بغيت تصفيوها فيه ماشي مشكل. المهم حنا بحاجتنا للعصير تاع هاد المكونات فقط، العصير او السيرو تاع هاد المكونات. صدقوني راه الا درتوها كيف ما تنقول لكم راه من الاستعمال الاول ان شاء الله غادي تلقاو الراحه، والصدر ديالكم غادي يتنفس وغتحسوا بواحد الحيويه عندكم في الجسم ديالكم. والمذاق تاع هاد السيرو او هاد العصير تاع هاد المكونات راه جد رائع، جد منعش البنات. راه ممكن اخوتي تشربوها حتى نتوما، وكذلك تعطوها حتى لوليداتكم الصغار، يعني كاع الناس اللي قاسهم هاد الفيروس يقدروا يشربوها. ودابا خواتاتي بعد ما استخلصنا العصير تاع دوك المكونات فقط، حنا بحاجتنا لهاد السيرو. غادي نضيف لهم اخواتاتي معلقه صغيره تاع عسل الحر الطبيعي، عسل النحله البنات، اللي هو كذلك جد مفيد للصحه. المهم الناس اللي بغا يضيفوا العسل الحر يضيفوه، اللي ما بغاوش يضيفوه ما يضيفوش. راه المذاق كيف ما قلت لكم جد منعش. غادي نخلطوا هذاك العسل مع هاد المكونات تماما حتى كيندمج لينا وتيذوب. ودابا هذا هو السيرو تاع اليوم. تنتمنى يا ربي نال الاعجاب ديالكم وتنوضوا تحضروه. راه المكونات ديالو جد بسيطه وكلها متوفره عندنا في البيوت ديالنا. المهم اختي بغيتك دابا قبل ما تسالي الوصفه تهبطي وديري لي واحد البصمه، الله يجازيك بالخير والله يجعلها في ميزان الحسنات ديالك. وكثروا اخواتاتي البصمه، الله يعطيكم الستر باش يطلع لا فيديو ويستافد الجميع. راه قد ما كانوا عدد اللايكات كثار في هذا لا فيديو قد ما غادي يشوفوه الناس بزاف. ودابا غادي نعطيكم الطريقه تاع الاستعمال تاع هذا السيرو. المهم اختي او لا خويا اللي دار معايا هذه الوصفه قبل ما تفطر، يعني في الصباح على الريق غادي تشرب من هذا العصير 2 معالق حتى 3 المعالق، يعني راه ما عنده حتى شي ضرر للصحه ديالك، بالعكس راه الا ما نفعك ما غاديش يضرك، راه كله فيتامينات وكله مليء بالفيتامين سي. وفي الليل اختي غادي تشربوا كذلك 2 معالق حتى 3، يعني واخا تكثر منه راه ما عنده حتى شي ضرر. يعني قبل ما تنعس بنص ساعه كذلك تشرب هذا العصير او هذا السيرو. وتقدروا كما قلت لكم تعطوه حتى للوليدات الصغار، حتى الوليدات الصغار راه ما عنده حتى شي ضرر على الصحه ديالهم، بالعكس راه غادي يقويهم وغادي يعطيهم المناعه وغادي ينظف لهم الجهاز التنفسي. وهذا السيرو غادي ديروه 3 ايام متابعه. 3 ايام اخوتي غادي تبقاو تشربوه قبل الفطور وكذلك قبل ما تمشيو تنعسوا، وردوا عليا الخبر ان شاء الله في التعاليق ديالكم. المهم الا درتوا واحد الكميه كثيره حاولوا البنات ديروها في الثلاجه، ومن الافضل ومن الاحسن تبقاو ديروها يوميا تقادوا هذه الوصفه. وتنتمنى يا ربي تنوضوا دابا وتجربوا هذه الوصفه وتردوا عليا الخبر في التعاليق. ودابا بسلامه عليكم الفيديو جديد ووصفه جديده، وتنتمنى لكم الشفاء التام يا ربي، والله يشافي كل من هو مريض، الله يشافيه ويعافيه والله يعطيه صحيحته.